السلام عليكم ورحمة الله، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عشان أما يوحشنا المحشي ما نبقاش حاسين إن إحنا بنزود في النشويات كده وبنخرب الدايت، تعالي نقول شوية أفكار هتساعد إن محتوى المحشي من النشويات والدهون يقل شوية. ممكن نزود الخضرة اللي هي بقدونس وشبت نزودها شوية، ممكن نفرم شوية فلفل وشوية بصل أكتر. تقوير الكوسة نفسه أنا هافرمه هاضيفه للرز، يعني هنقلل كمية الرز ونستبدلها بشوية خضروات. ممكن أبشر فلفلاية أو أفرم فلفلاية وأزودها وأقلل على حسابها الرز برضو. ومش بأور الحاجة قوي، يعني بسيب في كوسة شوية لحمة برضو بتبقى طعمها أحلى. السمنة بقى اللي بنحطها كتير للمحشي أو الزيت أو كده ازاي هنقللها؟ احنا عندنا حاجة بتدي طعم جميل قوي للمحشي اللي هو الشوربة المركزة، ممكن أضيفها وأقلل الدهون على حساب ان انا ازود الشوربه. في حاجه كنا متعودين بنعملها ان احنا مثلا بنحشي الفلفلايه لحد 3/4، لا انا هحشي لحد نصها بس، مش مشكله، مش عايزاها تطلع منفوخه يعني. اما بقى اضافه الجزر، جزرية واحده برضو مبشوره كده للخليط بتاع الرز بتعمل طعم مسكر جميل قوي. في ناس اصلا بتعمل محشي جزر. طيب تعالي نسأل سؤال بقى دلوقتي. السؤال هو ان كده المية هتبقى كتيرة في الخلطة بتاعة المحشي، سواء ان انا زودت خضار وخضار بيحتوي على مية، او سواء ان انا عملته ني في ني بعصير الطماطم بدل من الصلصة المسبكة. يبقى انا هاخد بالي وانا بسقي الشوربة ان انا هقلل الشوربة اكتر، عشان هو اصلا فيه مية. يعني ممكن احط ربع كوباية شوربة لكل كوباية رز حطيتها، وانتي بقى ايدك هتظبطها ان شاء الله مع الوقت ويبقى احلى محشي بقى. وشفتي طريقتي غرفته ازاي؟ هزينا الحله هزيناها وبعد كده نزلنا بيها في الصينيه الكبيره دي، كله بقى يجي ياكل بقى اما يبرد شويه. اديها بتغرف اهو، دي تاني حله على فكره، تاني يوم. نهز نهز وننزل على الارض كده ونهز نهز ونقلب في الصينيه. قالوا لي المحشي ده حلو زي محشي تيتا، طبعا تيتا احلى واحده.